عندك كوباية عسل اسود وبيضة، اتيهم وتعالي هنعمل مع بعض حاجة حلوة وسريعة من غير ولا مضرب بيض ولا خلاط ولا حاجة، بالمضرب اليدوي. بس لو أول مرة تشوفيني، أنا أميرة أبو المجد. فضلا وليس أمرا ما تنسيش تحطي لي لايك للفيديو وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتي. نصلي كده على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسمي الله كده معايا كوباية من العسل الأسود وبيضة وظرف من الفانيليا. نبتدي نضربهم كده بالمضرب اليدوي، كل الحاجات اللي احنا مستخدمينها بدرجة حرارة المطبخ. نص كوباية من الزبدة، وتقدري تبدليها بأي بسمنة أو بزيت، أي مادة دهنية. ونبتدي اللي احنا نخلطهم كويس. ومعايا هنا 3 كوبايات ونص من الدقيق الأبيض العادي. لازم تنخلي الدقيق ده، دقيق سايب من عند العطار، ذرة ملح، معلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر. ونبتدي اللي احنا نقلب كل المواد الجافة دي مع بعض، وننزلهم بقى واحدة واحدة على الخليط ده شوية بشوية، وتقلبي يختفي الدقيق، ننزل الجزء اللي وراه. دلوقتي استغنيت كده عن المضرب وهبتدي أكمل بالمعلقة. هي كده الوصفة خلصت، سريعة جدا ومفيدة، ما فيهاش كمان مقادير كتير. هو العسل، بيضة، فانيليا، بيكنج باودر، الدقيق، بس مفيش أي مقادير تانية. نبتدي بقى كده ننزل الدقيق ونلمها. احنا ما بنعجنش، احنا بنلم الدقيق بس. هتعرفي منين ان هي كويسة؟ تمسكي كده جزء وتلفيها على ايدك، تلاقيها ما بتشققش. خلاص تمام. ولا هنسيبها ترتاح ولا تخمر، ما فيهاش طبعا خميرة، هنشتغل بيها على طول. اي صينية عندك هتشتغلي فيها، هندهنها كده بالفرشة بشوية من الزيت. ونبتدي كده ناخد القطعة، تعمليها كورة وتبططيها حاجة بسيطة. ومعانا كده الشوكليت شيبس، هتبتدي ان انتي تضغطي عليها ضغطة بسيطة، هيلزق فيها بسهولة، ولا محتاجة زيت ولا محتاجة مية. النوع البسكوت ده حجمه بيزيد، فلازم تسيبي مسافة بين كل واحدة والتانية. بس طريقتها سهلة جدا وسريعة، لازم تسيبي مسافة. المقدار بتاع الكورة اللي احنا هناخدها احنا عاملينه على حجم المعلقة. تاخدي كده جزء على المعلقة، ونبتدي تعمليها كورة وتبططيها حاجة بسيطة. ده كوكيز العسل الأسود، طريقة سهلة وسريعة، وكمان هتطلع معاكي كمية دلوقتي هتشوفيها اللهم بارك، كمية محترمة من 3 كوبايات ونص من الدقيق. واهم حاجة ما تعجنهاش عشان ما تنشفش معاكي. كل الحكاية ان احنا بنخلي الدقيق بس يختفي، بنقلب بالمعلقة، واخر حاجة بنلم بايدينا العجينة بس. مفيش اسهل من كده، والكمية اللهم بارك. طب بالنسبة للتسوية، درجة الحرارة بنشغل الفرن، بنسخنه على درجة حرارة 180. بنشغل الفرن من تحت بس. اول ما بيسخن معايا ابتدي اهدي النار على 160، وابتدي ادخل صواني الكوكيز دي في الفرن على الشبكة. هسيبها قد ايه؟ تلت ساعة. تلت ساعة وعينك عليها. اول ما تاخد لون من تحت نبتدي نشغل الشواية تاخد لون بسيط من فوق. تلت ساعة تكون استوت معاكي. طبعا انا هاخد الكمية العجين دي وكده هقعد اشكلها كلها في الصواني، وهقوم اسويها كلها مرة واحدة. بصوا ما خدتش وقت، سريعة جدا وانتي واقفة اللهم بارك. كل دي الكمية اللي طلعت من ال3 كوبايات ونص، ولا اخدت وقت في التشكيل ولا وقت في التسوية. درجة الحرارة 160، يعني نار هادية. بقى الفرن سخن. بعد كده هدينا النار وسيبناها تلت ساعة لحد ما استوت. بعد ما بتبرد بنشيلها من الصواني كده بالراحة. بصوا طلع بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، بألف هنا وشفا عليه. جربها.